Kami menyampaikan amantu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rasulihi wal yawmil akhir wal qadri khairihi wa sharrihi billahi ta'ala wal ba'si ba'dal maut. على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. تصور التحيات لله والصلاة والطيبات. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا